لا ما بصدق مش معقول. يا حبيبي دنيا ما بتسوى بلا. حبيبي احساسي ما عاد يرجع لي من جديد. في امل، ايه في امل، اوقات بيطلع من ملل. انا بتنفس بيروت، انا بعشق بيروت. ميري دهب، يا ميت أهلا وسهلا. أهلا فيك. شو الأخبار؟ الحمد لله رواق. شو الإحساس اللي طاغي عليكي هالفترة؟ أول كلمة إجت على بالي كآبة، كآبة مش طبيعية بهالفترة، لأنه عم حس حالي very very disappointed in humanity in general, very disappointed باللي عم بيصير بالدنيا، بالعالم، everywhere. There's nothing really very positive happening. الواحد يكون مشوق يعني for hope. بس كمان through everything you have to say الحمد لله على كل شي and you have to push through it. بس this is the word يعني that comes to mind. للأسف يعني. من وجهة نظرك شو اللي وصلنا لهون؟ I think it has a lot to do with lack of contact, lack of communication. كون العالم إنه عادة نحن we grew up دايمًا مجموعين مع بعض، العالم مع بعض، ضهرات مع بعض، ياكلوا مع بعض. هلأ بتحسوا كل واحد بديرة، وأكتر على ال social media، أكتر على ال phones، على الواتساب. بعتقد هيدا الشي كمان بيأثر كتير على المجتمع. من وجهة نظرك بس الإنسان يفقد الإنسانية اللي إله، شو بعد إله معنى إنه يعيش؟ I don't think there is معنى صراحة إذا ما عندك هالشعور للآخر، أو life doesn't have any more meaning إذا you don't have humanity. قد إيه أنت حاسة حالك تنتمي للمكان اللي عايشة فيه هلأ؟ هلأ أنا كنت عم قلك صار لي 34 سنة عايشة بكندا، ودايمًا هلأ أكيد بنقول الحمد لله we were here واستقبلونا وعملنا حياة، بس دايمًا بتحس في شي ناقص، دايمًا بتحس إنه أنت منك كامل، منك بالمحل اللي أنت لازم تكون فيه، يعني عرفت دايمًا هيدا الشعور exactly. ف it's a day to day thing to live with that and it's not. هلأ فيك تكون مستقر وتعمل حياتك و business وعيلة واللي بدك إياه يعني، بس دايمًا رح يكون في هيدا الشي ناقص عندك يعني. إذا ما عم نحكي لبلد أو لجنسية أو لمكان جغرافي معين، ميراي لوين تنتمي؟ هلأ أكيد الإنسانية لازم تكون موجودة، هي number one، الضم لبعض، مساعدة، مش الأنانية اللي عم نشوفها هلأ يعني everywhere. يكون العالم very spontaneous، يحبوا الفرح والمرح، ما يكون فيها ال negativity دايمًا يعني surrounding their day to day life. عم بتلاحظ في كتير عالم هلأ خصوصًا بهالسنتين تلاتة ما عم يقدروا يطلعوا من ال negativity تبعهم، ما عم يقدروا يلاقوا شي a light of hope أو something to hang on to to get out of it, and that's really really sad يعني. So a place that's more positive than negative, that's what it is. من وجهة نظرك شو هي القصص يلي ما فينا نشتريها بالمصاري؟ My God, health, that's number one. الصحة, that's the first thing. No matter how much money you have, How are you gonna buy your health? Happiness doesn't come with money either. هلأ yes, okay, temporary، بس it's not something that money can buy بنظري أنا يعني. بيقولوا إنه نحن ما فينا نعرف قيمة الشي إلا لما نفقده. من وجهة نظرك كيف نحن ممكن نعرف قيمة الحياة؟ تعيشها. ما فيك تعرفها غير ما تعيشها، غير ما تكون فايت فيها من كل النواحي. You have to experience everything. You have to live, you have to see things, you have to travel, you have to be with people, you have to explore yourself, you have to explore أنت what you wanna do. You can't have a dream مثلا وبتحطه on the shelf and you look at it وأنت ماشي حده يعني all your life. That's not living. So you have to be, you have to live. أنت من الأشخاص المحظوظين يلي إنه قدروا يشتغلوا بالمحاماة بنفس الوقت يشتغلوا بالفن، مع إنه نحن بنعرف إنه بوطننا العربي هيدا الشيء impossible. Exactly. مش مسموح. Yeah. كيف بتقدري توفقي بين الشغلتين؟ هلا it's two separate things. المحاماة is more logic, work, تركيز, problem solving, you know. الفن والغنى it's a whole different, you know. And I find myself in both. So بلاقي حالي باتنين وبلاقي وقت للتنين، لأن أنا لازم أعمل وقت لهيدا الشي. هلأ في شغل day to day life أكيد، والفن والغنى كمان أنا لازم أعمل وقت، لأنه إذا أنا ما عملت له وقت it's not gonna happen. شغل is gonna be there no matter what، الحمد لله يعني. بس أنا اللي عملت هيدا الشي، مش إنه إجا من الفضاء أو you know. اشتغلت على ال projects تبعي، اشتغلت على حالي، استمريت يعني باللي بدي أعمله، والحمد لله it's I'm able يعني to do both. شو الفرق بين ميراي بالمحكمة قدام القاضي وميراي on stage؟ Not much صراحة. كثير عالم بيتفاجئوا، بيلاقوني إنه I'm supposed to be هيك serious و you know، وفي كتير بيقولوا لي إنه خمنت محامية ما بتضحكوا و you know it's not a، في كتير عالم بيقولوا لي comments إنه بيحبوا يعني ال personality تبعي، لإنه بيتفاجئوا باللي هن مفكرين لازم المحامي يكون صراحة يعني. بس أكيد هلأ المحامي it's more serious environment, you have more responsibility، أكيد you have someone's life in your hand that you're handling their case, their finances, their family. So أكيد I take it very seriously. وعلى المسرح كمان I take it very seriously، إنه هي كمان مسؤولية. هيدي أنا I'm presenting something يعني of myself. It's not easy الواحد يحط حاله out there ويفرجي يعني اللي عنده للعالم. المحاماة والفن هن مهنتين مختلفين جداً وبعاد عن بعض. شو بيجمعهم؟ شو القصص ال common بيناتهم؟ ميراي، that's it، ما في شي غيره. No، ما في شي. هلأ في sometimes you have to be creative in problem solving, you have to think outside the box. ف this I think it joins كمان يعني قصة الفن. بس it's not really, you can't be a singing lawyer يعني it doesn't. خبريني عن طفولتك، كيف كانت؟ وين؟ شو بتتذكري منها؟ أنا من العالم اللي محظوظة enough لأتذكر لعمري 2 و3 سنين، وعندي ذكريات يعني بالبيت مع أهلي، مع البابا الله يرحمه على العود. كان يضلوا يتمرن يعني بالبيت، هو البابا كان يغني. و طفولتي عشتا نصها بلبنان ونصها بكندا. فجينا نحن بوقت الحرب، وتركت لبنان كان عمري 9 سنين. فعشت أيام كتير حلوة مع إنه كان في حرب بلبنان، بس عشت أيام بتذكرها إنه مع عيلتي، وكنا دايماً متل ما قلت مجموعين مع بعض، يكون في مناسبات، دايماً نعمل وقت لنكون مع بعض، وهول أحلى ذكريات يعني فيني يعني احتفظ فيها. شو أكتر شي بتتذكريه من طفولتك بعده هلأ، يعني مشهد من طفولتك دايماً بيجي على راسك؟ كتير مشاهد. نهار اللي تركنا، لمن كنّا عم نودع the family، رفئاتي بالمدرسة، واحد ولد 9 سنين بدو ياخد طيارة يفل على كندا -60، شو يعمل you know؟ جينا بال January وقتا. بتزكّر كمان كنا نروح نطلع على بيت ستّي مسلاً نئعُد نعمل حفلات مع بعض، وأنا بالعيلة كلُّن بي حبّو يغنّو، so my uncle كمان الله يرحمه، الماما، my dad، يلّا إنّو هول الجمعات بعدُن محتفظين فيُن كمان. مين هنّي أكتر أشخاص أثّروا فيكي بحياتك؟ هلّأ أول شي هوّ أهلك، لأنّو هنّي البيت يعني، وبعدين بس تطلع شوي من البيت رفئاتك اللي قراب لإلك، اللي أكتر بيكونوا يعني، لأن نحن بس جينا لهون بتعرف الأهل، أهلنا ما كانوا متعودين على البلد، نحن انجبرنا نفوت بالجّو بالمجتمع، انجبرنا نتأقلم بسرعة كتير يعني عالمدرسة، على الرّفقة، فلقينا رفقة وبعدنا لهلّأ إنّو عندي هالرّفقة لليوم، متل الأخوة يعني صراحة. ومن ورا هول الرّفقة بنيت يعني كمان أنا شو صرت اليوم. مين الشّخص يلّي إذا نجح تنبسطيله كأنّو كان انتي نجحتي؟ في كتير عالم. أنا ماني من النّوع اللي بزعل على نجاح غيري يعني، فحدا إذا لازم نسمي شخص واحد. هلّأ أكيد جوزي. Okay. إخواتي، إنّو أصحابي القراب عليّ، العالم اللي بحترمها كمان بالمجتمع، اللي بقدّر شو عم يشتغلوا، اللي بعرف أدّي عم يتعبوا عا حالُن وعلى شغلُن، كل اللي حواليّ اللي عم يشتغلوا عا حالُن وعم بي لاقوا النجاح، بنبسط للكل. وقتا قررتي تقدمي على program competition بالموسيقى، يلّي هو سوبر ستار، وانتي شخص ربي وقضّى يعني أكترية عمره بكندا، ليه اخترتي تروحي للطرب العربي؟ ليه ما نقيتي تروحي ل competition مثلاً بكندا أو بلغة غير العربية أو بنوع موسيقى مختلفة؟ هلأ أنا رحت على Canadian Idol. Okay. بالزمانات، وصلت للمرحلة قدّام ال judges، بس لاحظت إنّو المستوى ما كان المستوى اللي أنا بدّي حط حالي فيه، فا ما كمّلت بهيدا الشّي. سوبر ستار كنا نحضر البرنامج وقتا من أوّل season وتاني season، وكنّا نحب المستوى تبع الفن، وحسّينا رجع هيدا الشّي شوي متل أيام استوديو الفن بالزمانات يعني. فلمّن إجو عا كندا، هنّي إجو لهون ليعملوا ال auditions، إجا الأستاذ زياد لهون وقالوا لي why don't you try، إنه you have nothing to lose. أنا أصلاً ما كنت غنّي عربي كتير، يعني كنت غنّي أكتر أجنبي وقتها. فقالوا لي try it، قلتلُن you know what، طيب fine، إنه I'll go for it. والحمد لله كنت top five هون من أمريكا وكندا، ونزلت على لبنان و was a very very good experience. الحمد لله يعني we had a lot of fun, met a lot of people، بعدني بحكي معُن لهلّأ يعني كمان. So طب شو اللي بيخلّيكي تفقدي ثقتك بإنسان؟ Lack of respect. هاي أول شغلة، قلّة احترام. الخيانة مسلاً، حدا يحكي بضهرك أو يكون شي بوجّك يعمل شي تاني ورا ضهرك، ما يكون صادق معك. هيك أصص يعني. بحب العالم تكون authentic، إنه I don't see the point of lying or masking things or trying to not hurt people's feelings, or you have to be honest, you have to be true in life, and you don't wanna be straight with me, then that's it. Very simple يعني. It's not complicated. كتير عبالي هيك تخبريني عن قصّة صارت معك تعلّمتي منّا درس قاسي. Jesus Christ، في 100,000 قصّة. هلّأ I'm thinking of my dad، الله يرحمه. هلّأ هي منا قصّة صارت معي، بس شي بالحياة يعني صار، و بس تفقده he was young يعني he wasn't, he was 62, so we weren't expecting it. It's not something that you you plan or ما كان مريض مسلاً فترة طويلة للواحد يكون متوقّع رح يصير هيك. فا أكيد هيدا الشّي عا فترة علّمني شي كتير كتير مهم إنّو nothing in life is worth it، ولا شي is worth it، ولا شي for you مسلاً to dwell on it، تاخُد موقف مع حدا ما تحكي معو عا فترة، هالقصص يعني السخيفة اللي العالم أوقات إنّو بياخدو it's really not worth it. هيدا درس عميق. شو أهم درس تعلمتيه من بيك؟ My dad كان دايماً ياكل دروبة، قد ما كان قلبه طيب وما ما ما يأذي حدا، ودايماً كان ياكلوله حقه بي 100,000 شغلة، يعني يضل دايماً معصّب. فا تعلّمت إنّو منّو يعني ما خلّي حدا ياكلّي حقّي بالحياة. طيب، كيف فينا نحن نضل قوايا وما نستسلم للظروف الصعبة؟ It's a good question. مش كل العالم قادرة، مش كل حدا عنده مقدرة يكون قوي بوجه ال difficulties وحسب شو يعني. It's إنه في someone تكون القصّة هالقد بس بيشوفا gigantic، في الواحد القصّة gigantic بس for them it's you're able to go through it. So it's more of أنت your own experience, your mental strength. It takes a lot of mental strength to go through things in life, and you have to have a support system. You can't be by yourself. فعيلتك، رفقة، a therapist, whatever it is, someone رح يكون حدك ليسندك for you to be able to make it through. شو اللي بيعطيك القوة؟ I don't know. It's a good question. خدي وقتك. I wanna say my belief in the fact that things can and will be better. It's a belief that I always carry with me. I don't know if it makes sense. Something جواتي إنه ما في شي impossible. There's nothing that you can't do. If you wanna do it, you can do it. So I think that's what, yeah. شو اللي بيخليك ضعيفة؟ When I see someone suffering, بس حدا يكون عم يتعذب أو حدا يكون ضعيف، I don't like it. I don't like seeing that. بتتهربي من إنه تشوفي شي متل هيك إذا طلع قدامك؟ No, no, I face it. I help actually. I help. ما بهرب من، no, no. بساعد يعني. أنا I'm known to be the person to help everybody. So بدو حيلا شي، حيلا دايماً بيجوا: "Can you do this for me? Can you do this? Can you do that? Can you?" Yes, no problem. You give a lot of yourself. So بين اثنين بيحبوا بعضهم، شو اللي ممكن يفرقهم؟ هو ال lack of trust. Lack of trust بال couple، بحيلا علاقة anyways، بس إذا ما بتوثق بالشخص كتير صعب تضلك معه لهيدا الشخص لفترة طويلة. يعني لازم يكون في blind trust، مش بس okay, I trust you with this, and no, it has to be full trust، إنه مطمن بالك و nothing can happen يعني with that person. مين ورا كل امرأة ناجحة؟ Herself. She can't do it without being herself. There's nobody. أنا مثلاً شخصياً okay, I have my friends, my family، كذا، بس إذا أنا ما بدي أقوم الصبح وأعمل اللي لازم أعمله، ما حدا غيري رح يعمل هيدا الشي. If I don't get up and work، وإذا ما بقوم بروح بسجل غنية أو بروح بوقف على مسرح أو بجي بعمل interview معك اليوم، ما حدا رح يعمل هيدا الشي. Yeah. كيف كانت علاقتك مع بيك؟ هلأ we were close، بس مش إنه close، يعني we were close بس ما كنت عارفة إنه we were that close. I don't know if it makes sense. كان عنا شي رابطنا ببعض بس ما كنت عارفة شو هو غير ما افترقنا. It's very powerful, to be honest. يعني انصدمت أنا big time for a few years when he left. بس كنا دايماً إنه هو كان دايماً يشجعني ودايماً فخور بكل شي بعمله وبالغنى وبكل شي، يعني كتير he was very supportive و دايماً very proud يعني of everything. So بس فقدت هيدا الشي دغري بس تركنا for sure. لو كان بعده عايش لهلأ، شو كانت قصص بحياتك تغيرت؟ I think honestly كان هو جامع العيلة أكتر، so بعتقد كان يمكن نشوف بعض أكتر أو نقضي وقت مع بعض أكتر. كمراية. نعم؟ كمراية، مش كعيلة. كمراية I would have my dad. إنه you can't replace this person، يعني I would have شو كان قصص تغيرت فيكي؟ It's hard to say. كنت ماشية بذات الطريق أصلاً، so مش إنه رحت على غير طريق، كملت أنا بذات كان عندي المكتب وكان عندي عم بمشي بهالأشياء، بس actually ما كنت ركيت هالقد على العربي. It's true. لأنه هو فل، رجعت أنا لروحي يعني الشرقية أكتر، لأنه ما صار لي زمان. خلينا نفترض أنا وياكي فرضية هلأ، اعتبري إنه نحن فلينا من هون من الاستوديو، هو إجا قعد هون محلي قدامك ل5 دقايق بس، انت وياه لحالكم. I told you not to make me cry. No, no, no، ما بدي أعرف. ايوه. شو بتقولي له؟ شو بتقولي له أو شو بتعملي؟ معك بس 5 دقايق. بعبطه. That's it. ما فيني أقول شي غير like. Yeah. طب إذا بدك تقولي له شغلة وحدة. Thank you. شو أكتر هيك شي بتقولي له thank you عليه؟ كتير كتير، it's very rare. ما بعرف، ماني بكل بيت، بس اللي بسمع القصص يعني كتير rare إنه يكون عندك بي أو أم تقبلك أنت متل ما أنت for everything that you are بلا reservation، يعني ويشجع with everything، مش إنه لأ أنا بدي إياكي تعملي كذا، let me be يعني who I am, who I wanna be. So that's what I wanna say thank you for. Yeah. كتير it's very rare that you see that. ميري، شو علاقتك مع الأبراج؟ سمعت إنه علاقتك مع الأبراج قوية كتير. مين خبرك؟ سمعت العصفورة. أي وحدة منهم؟ كل العصافير، كلهم قالوا لي إياها. هلا I'm a very proud Leo. Okay. كتير فخورة إنه I'm a Leo. يعني هذا الشهر. Yes. 2 weeks ago. 2 weeks ago. Yeah. I don't believe in the stars وكذا، you know، بس بحس إنه شخصيات العالم أوقات بتتركب على برجهم. فيها trait، مثلاً العذراء عندهم كذا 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 كذا، ليو كذا كذا، you know. So sometimes I like to guess the person's برج يعني. أنت؟ I would say Libra أو Aquarius. ميري، رح نلعب هلا لعبة virtual. Okay، خلينا أنا وياكي نتخيل حالنا هلأ إنه طالعين على الفضاء. Okay، هيدا الفضاء، هيدا الفضاء مقسم كيف الأرض مقسمة لقارات. Okay، فوق نفس الشي مقسم، okay، مقسم لمجرات. Okay. Okay، طلعتي بهيدا الرحلة، وصلتي على أول مجرة. Okay. Okay، هيدي المجرة اللي وصلتي عليها، اللي هي أول مجرة، شو اسمها؟ القمر. اسمها مجرة القمر؟ مجرة القمر. احنا بالفضاء، ما هيك؟ Okay, yeah. I'm obsessed with the moon, so Okay. that's the first thing I would go see. Okay، رح نسميها مجرة القمر. Nice. هاي أول وحدة. بعدين؟ كان في قصص كتير بقلب هالمجرة، قصص عم بتنبشي عليها من زمان، بس هالقصص مش موجودة على كوكب الأرض. شو هي؟ شي مش موجود على كوكب الأرض. هلأ شخص أو أشياء أو يا أشخاص، مثل ما بدك. لا أكيد بطلع دايما البابا أول شي، و هلأ كمان my aunt الله يرحمها وفقدناها not long ago, two aunts and my uncle, so أكيد members of the family. بس شي مادي منه موجود. تنبشي عليه، شي عم تنبشي عليه. I want my island. That's what I want, my island. فإذا I can find my island بالفضا, that would be good. Okay. My peaceful island. كفيت شوي بمجرة القمر، لقيتي شي محبوس بقلب قفص. Okay. Okay، شو هو؟ هلا شي بده يطلع من القفص، شي عم بيعمل جهده إنه يطلع من هذا القفص ومسكر عليه الباب. I know what you want me to say، بس أنا I'm on an island, so it's a crab. Crab. It's a crab. بقلب قفص حديد. شو عملتي أول ما شفتيه؟ هربت منه. Like, open it. So لقيتيه لل crab بقلب القفص وهربتي. Yes. Okay، كفينا بهالمجرة، مجرة طويلة عريضة. لقيتي هلا، okay، group of stars very shiny. Okay، في وحدة بعيدة عنهم، الضوء تبعها خافت. Okay. كأنها هيك مكسورة، كأنها depressed. قربتي انت لعندها. شو عملتي؟ Come to the group. That's it. ايه؟ Come to the group. It's not good to be alone. يعني شديتها على group ال stars الباقيين لحتى تاخد ترجع ال energy تبعها. ولا فت معهم كمان. صرت star. حلو. صار في مثل حوار بينك وبين هالنجمة، شو قلتي لها؟ أول شي بسأل what's the matter؟ شو في؟ ليه أنت بعيدة عن بقية ال group؟ ليه أنت ليه ال light تبعك خافي؟ لشوف شو ال situation، بلكي متخانقة مع حدا، بلكي depressed، بلكي I don't know. فبشوف شو الجواب و I find a way لتنسى ال depression وترجع على الحياة. بمجرة القمر اللي نحن فيها، بلحظة صار في خسوف للقمر. Black. Black. بس انت شفتي شي. شو شفتي؟ ضوء هيك بعيد بالعتمة. من وين كان جاي؟ مش عارفة. It's just there, far. I'm walking towards it to see what it is. رحت لعنده؟ Yeah. ما بحب ضل بالعتمة أنا. No. بالفضا في حرية مطلقة، ما في جاذبية حتى. قد إيه في حرية على الأرض؟ Freedom بحسها an illusion. هي الإنسان دايماً عنده مسؤوليات، عنده واجبات، عنده 100,000 شغلة لازم دايماً يضل يعملها. ولا مرة في نهار تقعد فيه ما تعمل شي. You have to leave لازم تفل مثلاً your daily life to feel شوي إنه you have freedom، بس مسؤولياتك اليومية متحكمة فيك، you don't have any freedom. وعندك القوانين obviously that surround everything، لأنه في واحد بالزمانات عمل شي وهيدا الشي هلأ became قانون لحتى يحموا الباقيين يعني. So. حرية المرأة بتختلف عن حرية الرجل؟ It shouldn't. مش مفروض تختلف يعني عن حرية الرجل. مش لأنه الواحد مرأة أو رجال مفروض يكون أقوى من التاني أو عنده مثلاً حقوق أكتر من هيدا الشخص يعني. I don't believe that. ما بتختلف الحرية أبداً. شو بتعمل أنت فيها لحريتك، كيف تتصرف بحريتك، كيف بتعامل غير أشخاص. لما تنسى حريتك لإلك بتوقف على حدود حرية الآخر. فأنت كيف بتستعمل حريتك، هيدا الشي اللي بيميز كل شخص. بتآمني بالمساواة بين الرجل والمرأة؟ هلأ بآمن بالمساواة بالناس ككل يعني، مش لأنه الواحد مرأة أو رجال. هلأ أكيد كنت عم نحكي actually امبارح بقصة ال pilots، كيف في pilot هلأ بلبنان مرة يعني، وكله مفتخر إنه مرة عم بتسوق plane. Why not؟ ليش مش من قبل هيدي الشي صار يعني؟ بغير بلدان عالم صايرة هيدي الشغلة يعني everywhere. ف كنا عم نحكي بهيدي actually العقلية إنه في هالتردد بعد يعني بالأفكار إنه المرأة ما بتقدر تعمل، أو المرأة she's a weaker being than the man. Physically maybe، بس في نسوان أقوى من الرجال mentally 50,000 مرة يعني. So it's not a matter of man or woman in my opinion. شو رأيك بالمساكنة قبل الزواج؟ هلا أنا I live in Canada, okay? And I come from a Christian family. My parents كتير محافظين و it's, you know, personally I wouldn't do it. I didn't do it personally. بس I know في أوقات it's necessary للواحد يكتشف الشخص، للواحد يعرف مع مين فايت على البيت يعني. لأن في كتير عالم بيفوتوا يعني بعلاقة بلا ما يكونوا عايشين مع بعض، يعني ما عم يعرفوا يزبطوا ال relationship يعني بطريقة تزبط. So yeah. مع أولادك بكرة بالمستقبل، رح تقولي لهم اعملوا مساكنة قبل الزواج، فوتوا هال experience؟ No. No, I wouldn't. It's not me. I don't believe in that. So ما رح شجع هيدا الشي، يعني ما رح كون راضية إذا هيدا الشي صار. ميري، بتشكرك. أنا بتشكر. شرفتينا. ميرسي على الأجوبة الأكثر من رائعة. كانت عن جد كتير كنت inspiring. Thank you so much. ميرسي لإلك. I love وبتمنى لك كل questions. التوفيق بالأعمال الجاية وبحفلاتك وبالفيديو الجديد اللي عم ينطلع إن شاء الله قريبا. Thank you. أنا مثل ما قلت لكم، I'm very happy that you guys are doing this. المستوى كتير عالي. I'm very proud of what you're doing و continue ميرسي. in that way. ميرسي لإلك. ميرسي لكم.